Hello les amis, on se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle vidéo sur la chaîne. Une vidéo اللي je pense غتفاجئ بزاف منكم parce que ce n'est pas le genre de vidéo اللي مولفة كندير. غادي نخرجوا هاد المرة من l'univers de la beauté etc. Et on va plus se concentrer sur le développement personnel. C'est واحد النوع جديد تاع les vidéos اللي ما كرهتش نبقى ندير هنايا sur la chaîne ديالي. Ça me tient à cœur de parler à certains sujets et surtout parce que malheureusement قلبت وما لقيتش des chaînes ou des youtubeurs ou des youtubeuses marocaines qui en parlent ou qui en font ou vraiment réclé داكشي علاش قلت pourquoi pas, vu que ça vous fait plaisir, parce que vous allez aussi sur Instagram, dire des vidéos instructives, la confiance en soi, négativité, comment être productif, etc. Ou la vidéo client, tout simplement, elle a la négativité, elle a tout ce qui est dépression, etc. كيفاش نقدروا نخرجوا من ديك la négativité, etc. الناس اللي راهم متبعين les aventures ديالي اللي هنايا sur YouTube ou sur Instagram راكم عارفين بلي هاد الأيامات j'ai passé des jours très difficiles ومازال كنعيش des jours très difficiles parce que je vis une petite séparation أنا mon mari il a déménagé مشى لبلاد أخرى du coup on est séparés on va être séparés pendant plusieurs mois وأنا صراحة جاتني صعيبة وفي بحال هاد السيتواسيون هادو نقدروا دغيا نديبريما نقدروا دغيا نغرقوا على ريوسنا نقدروا دغيا نخرجوا كوم دي فوا ميم نقدروا كاع نخرجوا على حياتنا بدي تروك يقدروا حنا كيجونا غير بصاد غير لو فات دو s'enfermer dans sa chambre غير لو فات دو ne plus manger غير لو فات دو ne plus parler aux gens غير هادشي حنا يقدر دي فوا كيبان لينا فريمون بسيط بزاف ولكن يقدر فريمون انكلونشي دي تروك اللي غيوليو تري غراف ابري نوليو خصنا se tourner vers des antidépresseurs vers toilettes vers l'atéba etc. Du coup voilà je vous fais cette vidéo باش نعطيكم quelques petites astuces اللي انا طبقت على راسي qui ont marché اللي خلاوني je reprends goût à la vie واخا السبب يقدر يجيكم بايخ ولكن pour moi c'était catastrophique pour reprendre goût à la vie pour reprendre goût au travail aux vidéos reprendre goût لكلشي en fait وليت نخرج وليت quand même كنحكي شويه etc. et du coup voilà comme le blabla هاد l'intro de suite ولا بزاف ندوزو direct les choses اللي انا je vous conseille pour dépasser هادشي. C'est parti. Bon, عندي mon petit carnet هنايا vraiment j'ai listé في كاع داكشي اللي انايا درت اللي خلاوني فريمون نحس براسي بخير نحس براسي فرحانه etc. Donc le premier conseil اللي كتبت انا هنا هي couper les réseaux sociaux. علاش؟ parce que les réseaux sociaux en fait on s'en rend pas compte mais بحال دابا انا je vais prendre le cas ديال Instagram فيه انا جو trouve que c'est un réseau اللي عامر بلا نيجاتيفيتي قد ما عامر دي تروك بوزيتيف عامر بلا نيجاتيفيتي علاش باسكو كي كندخلو بعدا الصراحه حتى يوتيوب دي فوا كي كندخلو كنلقاو لي ستوري هكا ديال الدراما هكا ديال لي كومبلكس اون سفو دي كومبلكس دو بارتو كتلقى دوك البنات لي بيان فوتو لي فوتو هكا اون بيكيني سور لا بلاص انك تقول علاش انا جو سوي با كوم سا كتلقى لي ستوري ديال وحده مدابزه مع الاخرى وحده كتكلاشي في الاخرى وحده كتسب في الاخرى هادشي كامله سي د لا نيجاتيفيتي ولكن واخا سا نفو توش با بيرسونيلمون داكشي راه كيلعب على الدماغ ديالكم كيقول لك حتى ما دورتي راسك بالناس نيجاتيف وحتى ما دورتي بلا نيجاتيفيتي تتجلب لراسك لا نيجاتيفيتي وشحال ما دورتي راسك بلا بوزيتيفيتي بالنشاط الحيويه بالضحك اكسيتيرا فحياتك كتولي زوينه والحياه كتولي تبتسم ليك. الصراحه سي ان تروك اللي مامنه بها 100% فريمون فشي مرات ما كنحسش براسي مزيانه وراكم كتلاحظوها كنقطع انستغرام يوتيوب كنبقى فيه باسكو عندي دي يوتيوبرز بريفيري اللي كنبغي نتفرج فيهم اللي كيطلعوا لي المورال دونك يوتيوب كنبقى فيه ملي كنقطع انستغرام فيسبوك سناب شات ما كندخليش كاع اكسيتيرا وراكم لاحظتوها بحال فاش مشى مهدي حتى قبل ما يمشي جو نيتي با بيان قطعت انستغرام كنت كاع كندخل مره نقرا فو ميساج باسكو سا مي فيزي دو بيان مي ما كنت كنشوف لا ستوري لا حتى حاجه باسكو داكشي كان كيزيد يلعب عليا وكما كيقول لك راه همي وكان مكفيني بلا ما نزيد هم الاخرين. Deuxième truc, فاش par exemple انا نهضر dans le cas d'une séparation فاش vous vous séparez de quelqu'un que ce soit à cause de quelque chose ou là c'est une séparation définitive ولا etc. بحال كيولي ان فيد في حياتك كلبي كيغوت في الجرده كيتما من هنا يا ان فيد كي سانستال واخا تكونوا بيان انطوري اكسيتيرا عرفتيني غناخذ غادي نرجع لمون اكزامبل انا باسكو سي فريمون لو تروك لو بلو كونكري و فوالا انا باغ اكزومبل هادي مشى واخا جو سوي تري بيان انطوري معايا ما فامي معايا مي زامي كنهضر معاهم ديما اكسيتيرا معايا مي كوزين مي كيبقى ان فيد غتقولوا هاد البنت حمقى بور لي جون اللي ما كيعيشوش هادشي Mais non en fait هكاك en fait le cerveau كيولي يحس بحال صافي سي لو نوار صافي كلشي صافي سي لا كاتاستروف سي لو نوار يا ان فيد كي سانستال تولي ما فيك ما يدير حتى حاجه اكسترا دوكو انايا
Le conseil اللي غادي نعطيه هو combler داك le vide. Essayez de combler le vide, de combler la journée, de s'occuper au maximum pour ne pas penser لداكشي النيجاتيف. باش ما تفكروش في شي حاجه اللي هي نيجاتيف كاع. ما تفكروش بلي فلان كيتوحشتوه ولا خصكم هذا ولا هذا. ما تفكروش بتاتا بحال باغ اكزومبل انا ما جورني جو في لا كلاس غنقول من 9 ل 11 غنمشي للسبور، من 11 ل 12 غندخل غنطيب الغدا، من 12 ل 2 غندير لا سياست، من 2 ل 3 غادي ندير اون فيديو يوتيوب، ومن بعد غندير هذا، ومن بعد غنمشي لهادي، ومن بعد غندير هادي. غتعمروا لا جورني حتى الليل باش فريمون تجيو كا وتضربوها باحسن نساء اي غوبلوط. نفس الحاجه لا دوزيام جورني باش ما يكونش عندكم ان فيت الوقت اللي تجلسوا و فو مورفوندي تلقاو وانا وحياه ما زويناش والمشاكل وبطاطي وبطاطا. هادشي اوهاي. لو troisième conseil اللي انا كندير هي كنجلس مع راسي و جو في اون ريبارتيسيون. كندير واحد الليسته كنكتب فيها ها شنو اللي كيردني نيجاتيف، ها شنو ما تعجبنيش، ها شنو هادي، ها شنو هادي كاع. جو ليست ان فيت اي جو كاتيغوريز اي جو ليست كاع لي تروك اللي كيردوني نيجاتيف واللي كيردوني ما فياش وما عنديش الكانا اكسترا اكسترا. Où j'essaie de trouver des solutions. Par exemple, j'ai pris du poids et ça me fait hyper chier. Ça me fait chier. Ou depuis, j'ai pris du poids depuis longtemps. Ou ça me fait extrêmement chier. Ou c'est un truc qui me rend négatif. Du coup, ça me fait chier. Ça me rend négatif. Donc, j'ai la solution. Allez, on va الماكلة, غادي ندير le sport, غادي ندير une cure détox, غادي ندير ديك la ventouse pour enlever داك l'aspect peau cellulite. لقيت عرفت الحلول وبديت كاملين تنديرهم وهذاك الشيء اللي وليت كندير ولا عمر ليا وقتي. دونك بحال ça fait une balance. C'est هذا vraiment c'est un truc qui peut énormément vous aider. انكم تجلسوا غير مع راسكم ولا تاخذوا. انا كناخذ هاد الكالبانيت اللي وريتكم قبيله وكنجلس نكتب ها شنو الحاجه اللي ضراني، ها اللي كتمرضني، ها شنو وكنبقى. والحاجه اللي فريمون ما لقيتش لها الحل كنحيدها بتاتا. فدابا باغ اكزومبل كاينه شي صاحبتي اون فادير اللي فريمون مرضاني باسكو اشاك فوا كنتلاقى بها كتبقى تعاود لي غير همها ومشاكلها. وانا جو نسوي با كونتر انها بنادم يجي يتشكى عليا، ولكن انا كون جو نسوي با بيان جو نون اي با بيزوان. دو كو كنهضر مع لا بيرسون كنقول لها ايكوتا فلانه انا جو في باغ اكزومبل برون مي ديستانس تنولي بخير، ديك الساعه نعاودو نهضروا اكسترا. ولا فاش نتلاقى وما باقيش تعاودي لي همك نبقاو غير اون ايسي دو باسي دو بون طون اكسترا pour passer à autre chose ou pour essayer d'évoluer. هادشي اللي كاين. Cinquième chose, c'est vraiment mon truc préféré, c'est se chouchouter, prendre du temps pour soi. Je prends du temps pour moi, se maquiller, se faire un soin, تمشي de l'esthéticienne, ديري غير راسك بيه حجبان والله حتى صافي دو بيان. تمشي تصايبي تفي راسك تصايبي شعرك الا ما عندكش لو بودجي جلسي غير في الدار دير لك ان بون بان دويل وماس بيان طون كوير شوفو اكسترا. غير ديري شي حاجه لراسك عرفتي صافي ماشي غير دو بيان. تقدر تجي شي وحده تبان لهم غير شي حاجه اللي بسيطه. شتي واخا الا عزيز عليك باغ اكزومبل تمشي واخا تخرجي تضربي غير 5 دقائق ابي تمشي فيها شويه وتشمي الهواء راه صافي بوكو ديال. راه الا جينا نشوفو راه سي ريان دو تو ولكن صافي دو بيان باسكو برون دو طون بور سوا ميم. ما كنبقاوش نفكروا في المشاكل في الاخرين كنوليو نفكروا بور نو كنديرو شي حاجه اللي حنايا كنبغيو pour nous où ça fait vraiment du bien. Sixième chose, et je pense la chose la plus importante, il y a se faire entourer par les bonnes personnes, par des personnes qui sont positives, par des personnes اللي غادي يهزوكم لقدام ماشي اللي غيردوكم لور. باسكو كيقول لك شحال ما ان فيت ما شنو سميت هذيك الاكسبرسيون ديال من عاشر قوم اصبح مثله. سيم ثين الا نتايا ديما كتعاشر دي بيرسون كي سون نيجاتيف اللي غير كينمموا في بنادم، غير تيدابزوا مع الناس، ديما ما راشقاش ليهم، ديما تيتشكاو. واخا نتايا في الداخل ديالك تو ني با كوم سا تو فا ديفينير كوم سا باسكو الولف داكشي علاش il faut enlever هاد لو جور دو بيرسون. شتي votre cercle d'amis تا لا فامي بحال ديروا واحد التري، ديروا واحد نتا سير ça peut paraître méchant quand je le dis comme ça ولكن c'est pour votre bien-être à vous باسكو دوك الناس الا جينا نشوفوا راه ما كيفكروش لكم نتوما باسكو كون كانوا كيفكروا لكم ما غاديش يزيدوا يديروا لكم لا بريسيون دي تروك نيجاتيف. entourez-vous par des personnes qui vous comprennent اللي ما غاديش يديروا لكم لا بريسيون، اللي غادي يفهموا votre situation، اللي غادي يحاولوا يعاونوكم، اللي غادي يحاولوا يقترحوا عليكم des trucs pour aller bien etc. C'est très important. Ch'ti, vraiment le cercle les dair bikum il est très important parce que les gens les dair bikum les gens les dair bikum هما اللي كيخليوكم soit تكونوا une personne meilleure soit une personne المهم راكم فهمتوا. Le 7e conseil اللي عندي هو toujours extérioriser et parler à quelqu'un de confiance. انا الاخرى je n'extériorise pas j'extériorise une seule personne في حياتي اللي كانت هي mon mari مهدي. هو اللي كان فريمون الوحيد اللي فاش كيطرا لي شي مشكل كنمشي عندو نيشان كنقولها ليه
فوالا هو سيتي لا بيرسون الوحيده. دوكو فاش مشى ما بقيتش كنبغي نصدعو بمشاكلي. دوكو واحد الوقيته كنت فريمون كنخلي غير داخل شي نهار غادي تنفجروا. سي تري مال. يفو توجور اكستيريوريزي باسكو غتحسوا براسكم مزيان، غديروا غادي تنفسوا، ما يبقاش داكشي هنايا هكا مبلوكي. و اوسي غتقدروا تهضروا على اون بيرسون اللي تقدر تعطيكم سون افي. دابا انا كنهضر بزاف بالمشاعر فاش كنعاود شي حاجه، فاش كنعيش شي حاجه كنعيشها بزاف بالمشاعر. ديك لا بيرسون اللي غتعاودوا ليها داكشي ما طراش ليها، دوكو غتفكر بلوس بعقلها وغادي تقدر تعطيكم دي كونساي، وتقدر دير لكم دي ريفليكسيون معقولين اللي غيقدروا يعاونوكم باش تزيدوا لقدام. انا باغ اكزومبل دابا فاش كطرا لي شي حاجه، دابا انا جو سوي لو جون دو بيرسون اللي ما كيبغيش اكستيريوريزي باش ما يبرزطش الناس الاخرين. دابا فاش كطرا لي شي مشكل ما كنعيش مي بارون، هادي راه جامي مازال الان ما كنقول والو لمي بارون بور نو با لي زامبيتي باسكو جو دي كيزون اسي دو بروبليم في الحياه وما كاينلاش نزيدهم حتى انا مشاكلي. باغ كونطخ هاد ليامات وليت كنعاود بزاف لمي سور مي كوزين، كنجلس معاهم بخا سون بلو جون كو موا. لاج ما كيهمش، المهم شي واحد اللي غيجلس قدامكم وغيسمع. انا ما بتيت سور سورتو ما بتيت سور لينا كنجلس انا وياها كنبدا نعاود ليها، كنبدا نعاود لها وهي دي فوا كي كتسمع وكتسكت. فوا فاش كتفكر كتقولي نهيله داكشي اللي عاودتي ليا راه ها كيجاني ولا ايسي دو فير سا ايسي دو فير سا. هذاك النهار قلت لها شوف انا هذاك الكوتش بيرسونيل تاع السبور ما جانيش، ما غاديش يصلح ليا. بقات عليا لا ما تقوليش هكا ولا ليس با طومبي وغيبقى لك ان اوتر كرينو الا ما ناسبكش غيدير معاك سا اي سا اي سا. دوكو فوالا هاد لو جور دو بيرسون هو اللي خاصكم تونطوراو بيه، وهاد لو جور دو بيرسون هما اللي خاصكم تعاودوا ليه. ديما بيان سور خذوا اون بيرسون دو كونفيونس اللي غتقدو فريمون تخويو ولا كلشي، ماشي تبقاو تعاودوا حاجه تقولوا لا هادي ما خصنيش نعاودها. وديما خذوا كلكان د لا فامي باسكو راه كنقولها لكم ونعاود. وديما انا جاي دو تري موفيز اكسبيريونس مع الصحابات، ديما كنعاود لهم دي تروك كانوا يديروها ليا ا لونفير. دونك ديما كنعاود لحد سوا كنعاود لراجلي سوا كنعاود لختي. ويتيام كونساي، لو ويتيام كونساي هو ne jamais avoir de remords sur شي حاجه اللي دازت، و toujours se dire que il a traité شي حاجه راه سي pour une raison et que سيدي ربي راه معنا كاملين وما كتب علينا شي حاجه الا وفيها خير. انا هادشي سا مي اريفي وراكم كتعرفوا علاش بلا ما نبقى شاك نعاود لكم مون هيستوار. بحال دابا باغ اكزومبل انا دي فوا كيجيني ان كو دو بلوز غير باسكو شي حاجه درتها شحال هادي وكنقول ناري ما كانش عليا نديرها وتقدر تجيب ليا مشاكل في الفيوتشر وهادي. فاش كنبدا نفكر كنقول شي حاجه اللي دازت لاش انا غنبقى نمرض راسي دابا، ياك دازت ودرتيها. المهم هو tu en tires la leçon. ماشي لي رومار سي كيك شوز دو تري نيجاتيف. يقدروا لي رومار يتاكلوا لكم من فوتر ام. راه لي رومار سي كيك شوز دو très mauvais. Il ne faut jamais avoir de remords, mais ديما تعلموا من vos expériences. انا لي رومار وتقول ما عنديش je n'en ai pas، ديما كنسمي داكشي des expériences soit positives soit négatives، وفي جميع الاحوال j'en tire une leçon. وكانوا زوينين ولا خايبين راه فادوني انايا. دونك فوالا لا دوزيام بارتي ديال هاد الكونساي هذا هو ديما سو دير كو شي حاجه طلعت بوغ اون غير. فدابا انايا كنجلس مع راسي كنبقى نقول علاش ما خرجتليش الفيزا الوغ كو مون دوسي كان هو هذاك، وعلاش هادي، وعلاش فلانه باغ اكزومبل، وعلاش فلانه ما بقاش كتهضر معايا الوغ كو انا ما درت لا اوفون والو، وهادي. وفاش كنجي نفكر كنقول منو هلا من شويه فريمون بيت. راه الحياه هادي اون با افوار تو سكون فو، و حتى مع لي ريلاسيون هيومان راه سو ني با بوسيبل، راه كل واحد وفي شي شكل. دونك الا سيدي ربي كتب انك تخاصمي مع فلانه، ولا انك تقاطعي مع فلان، ولا انه ما تخرجلكش الفيزا، ولا انه طرا لك كلكو شوز، صافي دير كو راه فيها خير ليك والطرف الاخر سواء بيرسون ولا هذا. وليت فريمون كنرسخها في دماغي نهار مورا نهار. جو مو ريبيت هاد الجمله، جو مو ريبيت كو اي حاجه طلعت سي بور اون ريزون، كو سيدي ربي كيبغينا كاملين وبغى لينا الخير كاملين وما كتب لياش داكشي حيت انا كيبغيني. وليت جاكسبت، وليت حيت في الاول جو ناكسبتي با، وانا اصلا جو ناكسبتو كلك شوز اللي ما طراشش كنكون باغاها الا ما جاتنيش ناري فشا انايا فشا. مهم ودابا جي اكسبتي لو فيت دو نو با افوار باغ اكزومبل مون فيزا باسكو قلت قدر سيدي ربي مكتب ليا شي حاجه اللي حسن، واحد الطريق اللي ساهل اكثر، ما كون مشيت بالفيزا كان خاصني نرجع وهذا المهم المشاكل. فوالا لو تو ديرني كونساي، و سان كونساي لي جو بونس شامل وشي حاجه اللي غادي تريحكم بزاف هي prier باسكو الصلاه شي حاجه اللي مهمه بزاف. مي نو vous inquiétez pas pour les gens qui ne prient pas parce que انايا عرفتوني je suis très ouverte d'esprit, je ne juge personne. Pour les gens qui ne prient pas, du yoga, soit la prière soit du yoga, c'est pas la même chose bien évidemment. Je n'ai pas envie d'entrer dans ce sujet là, mais voilà la prière شي حاجه اللي مهمه بزاف حيت كتعاوننا
بدنا نتقربوا من سيدي ربي، وسيدي ربي كيطيح لينا واحد الصبر وكيطيح لينا واحد لا فورس. وفاش كيفوت داكشي وكيتحل وكتوليو تفكروا كتقولي واه كاع هكا انا كنت فورت وكاع هكا زعما شديت. الوغ كراهي سيدي ربي هذا كيطيح لينا واحد الصبر. وسورتو لا بريير راه كتفاجي فلا و ابخي زعما كتبقاي تهضر مع سيدي ربي وكتفاجي قلبك. فريمون كيك شوز كي بو ات تري بينيفيك تا بور ليسبري ديالك ماشي غير بور بينك وبين سيدي ربي. سينو بور لي بيرسون كي نو بري با نون جوجمون با دو جوجمون du yoga, faire une activité اللي غادي تجلسوا غادي ترخاو فيها، غادي vous allez souffler, vous allez vous remettre les idées en place etc. Le yoga c'est un sport qui est magnifique. انا صراحه ما كنديروش ما عنديش معاه مي جو دوا مي ميتر باسكو سي ان سبور كي مانيفيك. فاش كنقرا لي بيان في ديالو فاش كنقرا كنشوف هكا دي تيمويناج ديال دي جون كي تي ستريسي د لا في كي تي معصبين ديما المشاكل ولاو كيديروا اليوغا راه بحال كتحطوا واحد وكتهزوا واحد يوغا لي جون. باش ما نطولوش بيان سور لا فيديو ما غاديش نليستي لكم كاع لي بيان في ديالو مي جو فوز انفيت ا تابي سور جوجل لي بيان في دو يوغا وتقراو عليه راه يقدر يعاونكم بزاف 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 حتى في لا جيستيون دو ستريس ولا جيستيون دو كولير. حيتاش انا جو نو ستريس با مي جو مي مي تري فيت ان كولير كنولي ديما سور لا ديفونسيف et du coup ça peut très bien aider. Prière, travail le Coran, le yoga etc. هادشي كامل c'est très important. Du coup voilà, la vidéo est terminée, j'espère que vous pas comme, j'espère ما كنتش طولت عليكم. De vraiment essayer de ne pas expliciter بزاف ونهضر بزاف parce que sinon la vidéo elle va durer 1000 ans. وما كرهتش هاد لو جور دو فيديو اللي غادي نبقى ندير لو ديفلوبمون بيرسونيل يكونوا هكا خفاف ظراف. لا جيسبر هاد النوفو فورما ديال لي فيديو يكون عجبكم. سي سالكا ما تنساوش تخليو لي اللايكات ديالكم باش تشجعوني وتابوناو لاشين الى اول مره تحفظوا الفيديو ديالي ومازال ما تابونيتوش ليا. Du coup voilà, je vous fais des énormes bisous, on se la fera très vite Inch'Allah pour une nouvelle vidéo et هنايا sur la chaîne ديالي. Gros bisous, bye.